بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان، ونسأله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا ولكم في جميع ما نتعلمه ونعلمه، وأن يجعل خالصا لوجهه الكريم موجبا لرضوانه العظيم. حديثي معكم عن تفسير آيات الصيام. الحمد لله الذي أمد في أعمارنا. ها هو رمضان أوشك أن يدخل، فما بقي إلا أيام معدودة. أسأل الله كما أمد في أعمارنا إنه يبلغنا وإياكم هذا الشهر بعفوه ومعافاته، ونحن في خير وعافية وصلاح واستقامة، يجعلنا من صوامه ويجعلنا من قوامه. قبل ما ندخل في تفسير هذه الآيات، من رحمة الله بعباده جميعا إنه جعل لهم مواسم للرحمة تضاعف فيها الحسنات، وتكفر فيها السيئات، وتغفر فيها الزلات، وترفع فيها الدرجات. ومن بين هذه المواسم شهر رمضان. من أين لنا وقت يا باغي الخير أقبل، يا باغي الشر أقصر؟ تفتح فيه أبواب الرحمة وتغلق فيه أبواب النار وتصفد فيه الشياطين. منين نجيب لك وقت زي هذا؟ ولله عند كل فطر عتقاء من النار، كل فطر عتقاء من النار. ولذلك كان السلف رحمهم الله يدعون الله 6 أشهر إن الله يبلغهم رمضان، وبعد ما يعملون هذا العمل ويوفقهم الله للصيام والقيام يدعون الله 6 أشهر أخرى في أن الله يقبل منهم، كما يسر يقبله، كما يسر لهم الخير يتقبل منهم. ولذلك أيها الكرام، هذا الشهر الكريم كما يقول علماؤنا عليهم رحمة الله: بلوغ رمضان نعمة عظيمة لا يعرف قدرها ولا فضلها إلا من وفق لاغتنام أيامه واغتنام لياليه. يعني الآن أنا أدركت رمضان، فما استفدت من هذه الفرصة العظيمة. ولذلك يرى كثير من الناس يبلغون هذا الشهر فلا يغتنمون هذه الفرصة، إما بسبب طول الأمل وإلا الحرص على الدنيا. إما بسبب الحرص. الآن يا جماعة، أليس نعمة أنك تبلغ رمضان؟ بلغها الكافر ما يصوم لأنه كافر، وبلغها المؤمن ضعيف الإيمان. فمنهم أيها الكرام من أخل في صيامه، ومنهم من لم يصوم أصلا، ومنهم من بلغه مريض، يشوف الناس يصومون، يشوف الناس يقومون، وهو حبيس الفراش ما يستطيع. ومنهم أيها الكرام يعني من وفق لهذا القيام والصيام. فهنيئا لمن بلغ رمضان وهو صحيح معافى واغتنم الفرصة، واغتنم هذه الفرصة العظيمة. يعني شوف، عام كامل ونحن كل يوم في كل مساء باسمك اللهم نموت ونحيا. عند النوم تنام تموت، تستيقظ من النوم تقول الحمد لله الذي أحياني بعد ما أماتني. عام كامل تموت وتحيا. مات من هو أكبر منك، مات من هو أصغر منك،
مات من هو في سنك وأمد الله في عمرك. ها هو رمضان على الأبواب، وهنيئا لمن استغله واغتنمه، فرصة عظيمة. ولهذا كان السلف يغتنمون هذه الفرصة، فشعبان يصومون فيه كثير، وينكبون على المصاحف يقرون كثير، يخرجون زكاة أموالهم، اللي عنده زكاة أحسن شيء يخرجها في شعبان، في شعبان وخصوصا في آخره، من أجل يتقوى الناس على الصيام، يشترون به أغراض رمضان، توسع للمسلمين، ما تعطيهم في نهاية رمضان قد تخلص كل شيء. ولذلك أفضل كانوا يخرجون زكاة أموالهم في شعبان، ويستقبلون هذا الشهر الكريم بالاستعداد، بالتهيؤ للعبادة. ما هو زينا ذا الحين، من يشاركني في حسيل، من يشاركني في حاشي، يشارك كلها مأكولات ومشروبات. هذا الناس في الزمان ذا من يشارك مهتمين في المأكولات وفي المشروبات. وبعدين أيها الكرام يهتمون بهذه الموائد، ومنهم من بعد المغرب انتقل إلى المستشفى ارتفع عنده السكر، منهم من أكل من هذه الموائد اللي فيها زيوت كثيرة ويعني أصاب داء في بطنه. وأيها الكرام منهم من ثقلت هذه المأكولات والمشروبات عن الصيام وعن القيام، خصوصا عن القيام. ومن الناس من استغل هذا الشهر أيها الكرام في البيع والشراء، في الليل شغال وفي النهار راقد، بيع وشراء. والله شفناهم في مكة، تشوفنا الناس كلهم ينكبون على الحرم للصلاة التراويح، وهذا اللي يبيعون في هذه المحلات والمطاعم وشغالين وكذا، والتأجير وعالم تجارة، لكنها تجارة دنيوية. مهما ربحت من أموال الدنيا فأنت خاسر. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا عن ذكر الله. أنا سمعت أحد العلماء يقول إن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر من أكثر منها فقد فاز فوزا عظيما. تسبيحات هذه، يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. هذه أم هاني رضي الله عنها تقول مر بي الرسول صلى الله عليه وسلم، هي بنت عمه، قالت يا رسول الله كبر سني وضعف بدني، فمرني بعمل أعمله وأنا جالسة، يعني فيها شروط. قال سبح الله 100 تسبيحة، فإنها تعدل 100 فرس مسرجة في سبيل الله، تعدل عتق 100 رقبة من ولد إسماعيل. التسبيح تعدل 100 رقبة من ولد إسماعيل، كأن الواحد أعتق 100 رقبة. وقال احمد الله 100، فإنها تعدل 100 فرس مسرجة في سبيل الله. وقال هللي كبري 100 مرة، فإنها تعدل 100 ناقة مثقلة محملة في سبيل الله. والرابعة قال هللي، التهليل 100 كلها تسبيح تحميد تكبير 100. فقال عن التهليل فإنها تملأ ما بين السماء والأرض، لا إله إلا الله، 100 تسبيح. ثم قال ولا يأتي أحد بعمل أفضل مما إلا رجل من هذا العمل، إلا رجل قال مثل هذا، يعني عمل مثل هذا العمل، عمل يأتي في اليوم خصوصا في رمضان يا جماعة. من أفضل الصائمين؟ قال أكثرهم ذكرا لله، اللي يتلون القرآن، اللي يسبحون، اللي يفعلون الخير. أفضل الصائمين، أفضل المصلين، أفضل كلهم أكثرهم ذكرا لله. إذن أيها الكرام هذه فرصة عظيمة لنا جميعا، وخصوصا المغفرة في رمضان.
عدد الله لنا أنواع المغفرة. من صام رمضان إيمان واحتساب غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام رمضان إيمانا واحتساب غفر له ما صلى مع الإمام. قالوا يا رسول الله لما صلى بهم ثلث الليل، النبي صلى الله عليه وسلم قرأ ثلث الليل يصلي معه صلاة 10 دقائق مسابقة، وقالوا خففوا. ليش تخفف؟ النبي صلى الله عليه وسلم سميت التراويح من التراوح بين الأرجل، ولكن الناس خفت الهمم. فلما صلى بهم ثلث الليل قالوا لو نفلتنا بقية ليلتنا يا رسول الله. قال من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب الله له قيام ليله. تراويح. الفرصة الثالثة من قام ليلة القدر. سورة القدر هذه أنا لقيتها كاملة في قناة المجد، هي بتنزل إن شاء الله في رمضان. سورة القدر وفيها فوائد وأسرار كنت أود أني لقيتها في هذا المسجد، لكن ما قدر الله. تعرفون إذا ما نزلت في وقتها ما تصلح. أحيانا الآيات هي آيات يعني يتكلم عن ليلة القدر في قبل رمضان بفترة طويلة ما يصلح. فهي إن شاء الله بتنزل في رمضان هي سورة القدر، وهي فيها فوائد عظيمة. فضل لهذه الليلة بالذات ليلة القدر من قامها إيمان واحتساب غفر الله له ما تقدم من ذنبه. نسأل الله من فضله، نسأل الله من فضله ويعيننا على أنفسنا، ويعيننا على ذكره، ويعيننا على شكره وعلى حسن عباده، ويجعلنا من الصوام والقوام المجتهدين في طاعة رب العالمين. هذه مقدمة حول فضل الصيام. الآن عرفنا هذه الفضائل وهذه الكرامات لمن صام وقام. نأخذ الآية إذا شفنا، لأن فيه عندي موعد في صلاة العشاء. نأخذ الآية الأولى. إذا انتهينا من الآية الأولى وباقي وقت كملنا الآية الثانية. هي 5 آيات. الآية الأولى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فيها فائدتين. الآية هذه اللي تسمعها فائدتين مختصرة، فيها حكم الصيام وفيها حكمة الصيام. الحكم والحكمة. إيش حكم الصيام؟ كتب يا أيها الذين آمنوا، أهل الاستجابة. الإيمان ما هو كلام باللسان، لابد في 3 أركان: نطق باللسان، اعتقاد في الجنان، وعمل في الأركان. لابد من ال3 مترابطة. أما تقول لا إله إلا الله ما تصلي مشكلة. لا إله إلا الله ما تنقاد جوارحك لطاعة الله سبحانه وتعالى، تقول لا إله إلا الله ما أنت صادق من قلبك، يعني خايف ولا شيء زي المنافقين، ما ينفع. لابد من قال لا إله إلا الله صادقا من قلبه، هذا هو الإيمان. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم، فرض. كتب يعني فرض. حكم الصيام هنا الركن من أركان الإسلام، والناس فيه 3 أقسام: أهل الاستجابة، أهل الإيمان، قاموا بهذا الفرض. والفرض ما يثاب الفاعل ويعاقب التارك، فهذا الإيمان المؤمنين قاموا به. النقطة الثانية في الفرض قلنا ما يثاب الفاعل. من الناس من أنكر الصيام، قال ما مني قال لكم ما في صيام، ما في صيام، أنكر، هذا كافر. أي واحد ينكر فرضية الصيام كافر. المرتبة الثالثة المتهاون والمتكاسل. هذا المتهاون والمتكاسل ما يعتبر كافر، هو على كبيرة من كبائر الذنوب. فيه ناس شباب وغيرهم حتى بعضهم قد تجاوز 30 وال40 والشيطان مستولي عليه، والله مستولي عليه، ما يصوم ولا يقوم، وكل يوم يفطر هذا المتساهل يلقى الله بذلك اليوم. أي واحد يفطر رمضان
عامدا متعمدا من غير عذر شرعي سيلقى الله بذلك اليوم إلا أن يتوب. توبة مفتوحة معه، لا زالت مفتوحة لين يموت. لكن إذا مات وهو على هذا البلاء، لا صيام ولا قيام، سيلقى الله بذلك اليوم. والله كارثة. النبي صلى الله عليه وسلم رأى المعذبين، قال بينما أنا نائم في حديث أبي أمامة، قال أتاني رجلان فقال انطلق، فانطلقت حتى أتينا جبل وعر، قال اصعد، قال ما أقدر، قال إنا سنسهله لك، قال فصعدنا حتى وصلنا سواء الجبل، وسط الجبل، فسمعنا أصواتا أو أضواء أو أصواتا شديدة، يعني صياح. قال وش ذا؟ قال هذا عواء أهل النار، يصيحون يعذبون. قال حتى صعدنا الجبل، الآن أصبح القلة. قال رأيت ناس معلقين، ناس معذبين، منهم قال رأيت نساء تنهش أثداؤهن الحيات. وش ذولا؟ قال هذا للنساء اللاتي يمنعن ألبانهن أولادهن، الحليب، لما المرأة لا ترضع ولدها عشان تحافظ على رشقتها، هؤلاء النسوة سبحان الله رآهم الرسول الحيات تنهش أثداؤهن. شفت كيف رحمة الله بعباده؟ الله رحيم. حتى المرأة الأم اللي ما ترضع ولدها يحاسب ربي هذه المرأة على تقصيرها. وكذلك أيها الكرام قال رأيت ناس معلقين بعراقيبهم. من ذولا؟ وش هو هذولا؟ قال هذولا اللي يفطرون قبل تحلة صيامهم. هذا اللي يفطرون قبل التحلة. طيب واللي يفطر كل يوم بدون عذر كيف يكون؟ هذولا معلقين بعراقيبهم تسيل أشداقهم دم. ولذلك لابد الإنسان إن يأخذ حقه هذا المفرط في طاعة الله. نعوذ بالله من الحرمان. الآن أيها الكرام كتب عليكم الصيام، فرض عليكم الصيام. الصيام هو الإمساك عن جميع تعريفه، هو الإمساك عن جميع المفطرات سواء حسية أو معنوية، من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. قال الرسول يشير للمشرق إذا أقبل الليل من ها هنا. منين يقبل الشمس؟ منين تشرق؟ من المشرق، تشرق الشمس من المشرق. هو يشير للمشرق إذا أقبل الليل من ها هنا وأدبر من ها هنا، يدبر مع المغرب، خلاص غربت الشمس دارت، فقد أفطر الصائم. لكن الإفطار هنا شوفوا قال تمسك عن جميع المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس بشرط، وهو بنية التقرب إلى الله، إيمان واحتساب. إيمان واحتساب، لابد تحتسب. المفطرات المجمع عليها الأكل والشرب والجماع، هي 7، وإن شاء الله نتكلم عنها. مفسدات الصيام 7، أخص في شيء فيها 3 ذي: الأكل والشرب وما في معناه حتى، والجماع وما في معناه اللي يدور حوله. هذه المفطرات المجمع عليها يفطر الإنسان بشروط 3: يكون عالم مختار ذاكر، عالم بالحكم ذاكر ما هو ناسي، ومختار وحد، يعني جبر زوجته على الجماع أثناء النهار وهي غصبا عنها ما تفطر حتى لو حصل، إذا كانت مكرهة ما. لأنه شوف، عالم ذاكر مختار، شروط 3 حتى يفسد صيامك ب3 الشروط دي. يعني لو واحد من المسلمين أسلم وما يدري إن مثلا
إن في أي حكم شرعي في الصيام إن ما هو هكذا لا بد يكون عالم بالحكم، هذا واحد. وثانيا ولهذا لا بد يتعلم الإنسان الصيام. والثاني يكون ذاكر ما هو ناسي، يكون مختار ما هو مكره يفطر. بعدها أيها الكرام كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين هذا الصيام مكتوب على الأمم السابقة كلها من آدم إلى هذه الأمة إلى أن يرث الأرض من عليها، كما كتب على الذين. ما هي عبادة جديدة من فضائل الصيام، إن مكتوب على من قبلنا، هذه فضيلة ترى. ختمت طبعا آية الصيام هذه ببيان الحكمة. ليش فرض الله علينا الصوم هذا؟ ليش نصوم؟ إيش الفائدة؟ قال لعلكم تتقون. باختصار عشان ندخل في الأحكام في الآية اللي بعدها. الحكم الخمسة الموجودة في قيام الليل هي موجودة في الصيام. سأذكر لكم حديث اللي هي فوائد قيام الليل الخمسة، هي موجودة في الصيام. عليكم بدأ قيام الليل، عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم. منهج كتب عليكم الصيام كما إيش؟ هذه أول حكمة. الحكمة الثانية مقربة من ربكم. قال في الحديث عليكم بالصوم فإنه لا عدل له، من أفضل ما تتقرب به إلى الله. مقربة، تبغى تقرب من ربي يقربك الصيام هذا إلى الله. كل يوم تصومه في سبيل الله، يعني في ابتغاء مرضات الله، يباعدك من النار. فيها روايتين 70 خريف، وفي الرواية الثانية وبرضه هي صحيحة 100 سنة يباعدك عن النار. كل يوم تصومه مقربة من ربكم. والثالثة منهاة عن الحرام. يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له إيش؟ وجاء. يربي الصيام في الإنسان الصائم ترك المحرمات، منهاة عن الحرام. الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، الصيام كذلك ترى ينهاك عن الحرام. والثالثة مكفر للسيئات، من صام رمضان إيمانا واحتساب غفر الله إيش؟ والخامسة مذهبة للداء عن الجسد. هذه الحكم الخمسة ذي الموجودة في القيام هي موجودة في الصيام لعلمكم. الصيام باختصار دورة إيمانية تربوية روحانية، ثمرتها تقوى الله، تتقي المعاصي، تتقي النار، تتقي الأخلاق السيئة، فإن سابه فإن شاتمه أحد فليقل إيش؟ إني صائم. لا بد تحافظ على صيامك. والرابعة الآن شوف الآن يعني في الصيام تقوى الله، ثمرتها تقوى الله. الدورة ذي إيش الدورة؟ صيام، قيام، تلاوة قرآن، تسبيح، عمرة، صدقة، دعاء، هذا كل هذه الدورة ذي إيش ثمرتها؟ تقوى الله. تتحقق لك التقوى بهذه الدورة العظيمة. والتقوى هذه تتقي المعاصي، تتقي النار، تتقي الأخلاق السيئة، تتقي الأمراض. قد سمعتم في قيام الليل فضائله، هي نفس الحكم هي. الأمر الثاني ونقف عنده ونأخذ أيام معدودات. الآن يقول الله أنه كتب علينا الصيام، كم يوم؟ كم شهر؟ كم سنة؟ مبهمة ما ندري. كتب عليكم الصيام. ثم الآن في الآية الثانية قال أياما معدودات، لكننا لا زالت مبهمة. أياما معدودات، سنين، شهور، أسابيع، كم هي أيام معدودة؟
هذا تخفيف برضه. ثم مع أنها أيام معدودة قال فمن كان منكم مريضا أو على سفر. بناخذ أحكام السفر والمرض ونوقف عندها، لأن الوقت أنا شايفه يلا نوصل للمكان الموقع الآخر. طيب، بالنسبة المريض والمسافر، بالنسبة للمريض الرخصة في حقه حسب حاله، وفي المسافر الرخصة له مطلقة. فمن كان منكم مريضا أو على سفر، فأما المريض حسب حاله، إن كان هو مريض يقدر يصوم يجب عليه يصوم وهو مريض، يقدر يصوم ما عنده مشكلة، يجب عليه وهو مريض يجب عليه يصوم. الحالة الثانية إنه يشق عليه المرض، الصيام يشق على المريض، هذا نوعا ما يكون في حقه مكروه، الصيام مكروه وهو مريض. قال له الطبيب ترى أنت بتتأثر من الصيام، أفطر، هو رفض، فالصوم في حقه مكروه. الدرجة الثالثة إنه يتضرر بالصيام، مريض يتضرر أو يتأخر برأة، يكون الصوم في حقه محرم. مريض يتضرر بالصوم أو يتأخر برأة يحرم عليه الصوم. شفتوا كيف الشرع حرم عليه إنه يصوم وهو مريض. فمن كان منكم مريضا. ننتقل للحكم الثاني، المسافر الرخصة في حقه مطلقة، ما هي بحسب حاله، مطلقة. طيب، الآن الحالة الأولى في السفر، أنا أسافر ما أجد مشقة في الصيام. حديث حمزة السلمي كان يحب السفر ويحب يصوم وهو مسافر. قال يا رسول الله أنا كثير السفر وأحب الصوم ولا أجد فيه مشقة. قال إن شئت فصم وإن شئت فافطر. فهو مخير في الرخصة دي. أنا أسافر بالطيارة بالسيارة، أجد حرج ما أجد حرج، أنت مخير، تبغى تصوم صم وأنت مسافر، تبغى تفطر. لكن إذا أنا زي ما قال أنت، إذا يقول بعض الفرق الضالة تقول سمعت فتواهم، قال أنا ما أحب الصيام، قال سافر. أيوة، الآن هو يسافر علشان يفطر، ما هو سافر إنه يبغى له غرض كذا. هو الآن يدور على الأمر. ترى هنا يعامل بنقيض قصده. أي واحد يسافر من أجل إنه يفطر ما يجوز له وهو آثم. وإذا سافر فعلا هو ما هو من أجل الإفطار، فهذا يأخذ حسب الحالة الأولى. إن كان ما يشق عليه مخير. الدرجة الثانية يشق عليه نوعا ما، يجد مشقة، ففي الحديث مكروه الصوم في حقه. المسافر اللي يجد مشقة مكروه. قال ليس من بر أم صيام في سفر، لأن الرسول رأى رجلا يظلل له الناس، قال وش ذا؟ شافوه في السفر وهو معهم وهم يظللون هذا الرجل وكان صائم. قالوا يا رسول الله هذا صائم. قال ليس من بر أم صيام في سفر، على اللغة الحميرية، حرف الإم هذا، أم ولد، أم كذا، أم سيارة، أم بيت، فهم يقولون سبحان الله، ليس من بر أم صيام أم في سفر. هي نفس اللغة الحميرية، هي لغة الحميرية معروفة. وسبحان الله أيها الكرام، هذه الحالة الثانية في الصيام، إنه يجد مشقة يكون مكروه في حقه. الدرجة الثالثة إنه يجد مشقة عظيمة. كنا مرة نزلنا في عقبة الضلاع، لقينا بعض الأخوة هناك، قال أنا سافرت قبل 40 سنة ولا 50 سنة،
سافرنا من الرياض إلى تبوك وهو من منطقة من هنا. فقال لما سافرنا ما كنت أدري إنه يجوز إن الواحد وهو مسافر يفطر. قالوا شديتها بالعشر، شديناها بالعشر. قال وأنا راكب في شفتوا القلاب هذا ما في تركب في الغمارة وكذا، ما في السطح، في الصندوق على ما يقولون، في الصندوق. قال والله ما وصلنا تبوك إلا قد كادت روحي تذلف من التعب من المشقة، وجدت حرج لا يعلمها إلا الله. شفتوا كيف الرسول صلى الله عليه وسلم لما وجد الصحابة رضي الله عنهم في السفر وجدوا إيش؟ وجدوا حرج في الصيام لأنه في رمضان وفي حر شديد. فقالوا يا رسول الله لقد شق الصيام علينا. فدعا بقدح بعد العصر، بعد صلاة العصر، وشرب الماء أمامهم عشان يقتدون به. فأفطروا وفرحوا بذلك، رخصة. وليش أنت عندك فرصة عندك الآن؟ فسبحان الله يا أخواني الكرام أفطروا. فواصل الناس، في ناس واصلوا الصيام. قال أولئك العصاة. شفت اللي واصلوا استمروا؟ قال أولئك العصاة. في الحالة الثانية اللي قلت إنه يجد حرج من نوع ما، أنا نسيت الحديث، لأن الحديث الأول حديث الرجل اللي يظللونه بإيش؟ بشيء غطاء كذا على رأسه علشان الشمس. يقول سافرنا، الحديث الثاني يقول سافرنا مع رسول الله عليه الصلاة والسلام، منا الصائم ومنا المفطر. فلما وصلنا، لما قيلوا نزلوا يريحون في السفر، قام المفطرون ونوخوا الإبل وأنزلوا الركاب، الحمل المتاع اللي فوق الإجمال هذه، ونزلوه ونصبوا الحياض عشان يسكون الإبل وكذا، والصائمين جالسين. فلما رأى الرسول صلى الله عليه وسلم المفطرين يخدمون المسافرين قال ذهب المفطرون اليوم بالآجار. شفتوا اللي يخدم الناس في السفر؟ بعض الناس يجلس يحسب انه بيروح عليك الأجر يا عبد الله، لقيت في واحد يخدمك وانت مسافر ترى يروح أجرك. هذا فيه فائدة عظيمة للنساء. الحريم أو النسوة اللاتي يخدمون الصوام في البيوت في رمضان لهم أجر عظيم. كما سمعتم في هذا الحديث ذهب المفطرون بإيش؟ كل صائم يفطر على المائدة هذه في صحيفة حسنات هذه المرأة اللي صنعت هذا الطعام. أي واحد يخدم الصائمين يجد هذا الأجر. شفتوا كيف يا جماعة الإسلام عظيم؟ نقف عند هذا القدر، بقية الآية نكملها إن شاء الله الأسبوع القادم، نكملها. واحتمال إن نواصل في رمضان في صلاة الظهر، لأن التراويح ما أقدر، عندي مسجد وفي العصر ما يمديني يلا نرجع. فهو أنسب شيء في رمضان في صلاة الظهر، نكمل لكم درسين فيها وبعدها أروح مكة. إذا أطال الله نكمل هذه الآيات، فيها فوائد، فيها دروس وأحكام. وأسأل الله يبلغنا وإياكم رمضان. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان بعفوك ومعافاتك وجميع المسلمين في كل مكان. اللهم بلغنا وإياهم وأزواجنا وذرياتنا ووالدينا يا رب العالمين والمسلمين. بلغنا رمضان بعفوك ومعافاتك، بارك لنا في بقية هذا الشهر، وبلغنا رمضان بعفوك ومعافاتك ونحن في خير وعافية وصلاح واستقامة وجميع المسلمين. اجعلنا من صوامه واجعلنا من قوامه. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا. ارزقنا فيه فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، ونسألك أن تغفر لنا وترحمنا، وتجعل هذا بقية هذا الشهر وشهر رمضان فاتحة خير علينا وعلى جميع المسلمين في كل مكان. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.